اجي اجي تشوفي السي التمر دايز من الدرب، والله يعميها ليك. اختي البربه، قومي عافاك، والله حتى نعتقك. اول مرة نشوف بنانه دايرة عقلها. فين غبرتي يا ميطيشه؟ ياكم ما تزوجتي وما عرضتيش عليا. راني سمعت النشاط والحيحه البارح فاش كنت راجعه للدار. تي فينا هما الرجالة؟ اش من زواج؟ راه واقيلا غير ما سمعتيش مزيان. ما يكون غير السي تمر بحال ديما داير شي حفلة في الدار. بحال والو نكون سماكيطه ميطيشه، ونقدر كاع نكون عميت وشفت اختك بنانه كتهضر مع السي الحامض، وما يكون باس عند الباربه. دابا بلاش باغية توصلي كاع؟ ما بغيت والو، انت مخلوعه غير بوحدك. غير قولي البنانه ضروري تطلع ليا فاش نكون راجعه للدار، عندي ليها واحد المفاجاة. ياك لاباس؟ اش ديك الهضرة حقرتي بها ميطيشه؟ علاش كتصحابيني ما شفتكش ديك النهار؟ اعلى ما في حميرك ركبيه. نتوما مالكم بنات رمانه فيكم l'avance، دير خير ما يطرا باس. صافي اختي سيري في حالك، ما بغيت نقول لك والو. اولا سميتها لاله رمانه ماشي رمانه، وثانيا الخير لقاه فيك حتى سي الحار، كاع vitamine C ديالو ديتيه وفي الاخر جرجرتيه في الطواجن والطناجر. صافي اختي بنانه، الحق عليا، انا اللي جايبه لك عراضه للعيد ميلاد ال40 ديال الدليليحه بنت الشهديه. كتضحكي عليا ياك؟ انت كتعرفي ماما رمانه احسن مني، وحتى ديك الدلاحه ديالك راها مشبوهة بحالك. غير بعدو مني ومن خواتاتي. وإلا قلت لك سي التمر هو الديجي، ونزيدك لاله رمانه ديالك حتى هي معروضة، هي ودنيجيله عند دار بطاطا عندهم السبوع. واش متاكدة ولا مطلعاها عليا؟ واش هاد الخبيرات سكورو؟ هادشي ما فيهش الضحكة البصله. يلا خرجت من عندي دنيجيله، درت ليها épilation totale، والدليليحه راك عارفه راها صاحبتي، وحتى انت صاحبتي. جيبوا لي البنانه الغالية، راه بنانتي قيمتها عالية، واخا مرة هايجه ومرة هادية، درويشه وبعيشتها راضية. وصبري عليا غير سيمانه ونجي نقص الدار لالا رمانه، نجيب معايا الدفوع والامانة باش نرشم لالا بنانه.